شتردين؟ زليخة. صافن ماكو، نظارتي ماكو. شلون ابطل اعوف الشغل؟ اخبار اخبار، بس نشرة اخبار. هاي هذا كيف وجهك يمه؟ صباح قرداحي. هذا الشغل ماطور يا ولك، طفي الماي. أو اشرح لكم، اطلع منه، فهمتوا؟ والله أنا بالنسبة لي خلي صار لي 18 سنة وأبوي يجي يشيك وراي. اها، هاي الابراج كل شيء صار بيها. اقول لك بس سؤال واحد ممشي عليك بختك، جماعة برج الثور ينذبحون على العيد؟ قاتلتك نظارتي، قاتلتك الميشمع، ترى انا اصبغ ابيض، خاف عبالك انت. يحي. عشان اشتغل اروح. خايبين، قتلتوني عيني. يحيى، لميس.